وحسن. Fun fact، كنت جاي هنا بواحد العقلية ديال اني غادي نجي هنا غادي نلقى الثلج. اللي ما تفهمش ليا هنا هي خطره كتلقى الشتا، خطره كتلقى الشمس، خطره ما فهمتش. كان صحابي الجو مسطي غير في المغرب. الساعة فين ما مشينا الجو. يعني خوتي، ما تبقاوش تدخنوا عفاكم، كتوسعوا لينا ثقب الاوزون. كما كتشوف، فهمتيني، بنادم هنايا ما كيتسوق لا للشتا لا والو، كلشي مشورط. حتى انا نفس الفيلم، واحد هو اللي دغيا ينتمي. حنا كاع ما مغاربه، حنا كور. ملي غيصمكني البرد غادي نشوفو ديك الساعة التاكوريت ديالنا. هانتوما الاخوان الاخوات، نصور لكم الدرب ديالي. زاهيه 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 في الدرب. Bonjour. هانتوما، فهمتيني، الاداب ضروري، شي حاجة ديال الاداب. Bonjour اللعيبات، واخا كنكرهو هاد اللغة هادي غادي نوليو نحبوها باش تصوفاو من ديك البلاد. هانيه، عرفت راسي كندور في كندا ولا شي مرسى. هانتوما شوفوا الحطيطه، خوكم مغربي، فهمتيني، اي حاجة موجود. لا تكون ما حضرتش هادي ميكا كحلا نضرب ما ونخرج. حتى شنو هو؟ انا كندوخ، جيت لكندا وما نخرجش. وانا غادي دابا واحد ال parc. Fun fact اخرى، كل درب عنده شي اربعة ولا خمسة les parcs، فهمتي، رانا ديال الكره، baseball، basket، بيسينات. يعني تخيل معايا ال tournoi ديال رمضان كي غتكون. انا نوري لكم. انت عشيري، هذا مجاني. اش كنتفكرها، واحد التيرانات عندنا في اناسي كتشد عليهم النوبة وكتخلص وعالم. الا بغيتي تخرج خاصك تمشي لبوسكوره وخاصك ما عرفت شنو وخاصك ديبلاصا باش تشم الاكسجين. انا صديقي كتخرج من الدار. دابا هذا هنايا parc، هنا كاين عاوتاني واحد اخر ليه، كاين واحد اخر ليه. اهو كيبان لكم واحد هنا، راه هو terrain ديال ال basket. زاهيه. ها انت داك الشيء عادي، فهمتيني، طبق القانون، لبس حوايجك، ما تلوحش الزبل، ما تكيفش، ما تشربش، ما تجيبش بيكالا وما تجيبش كلب. يعني هادي اهم وحده، ما تجيبش عشيرك هنايا. هو ال terrain ماشي شي terrain، فهمتيني، ماشي professionnel، ولكن بنادم غيخرج غادي يزهى. يعني ماشي هذا، راه ماشي هو الدرب هذا، فهمتيني، لاعب مأمن، ما خايفش من طوموبيلات تجي تصمك موكش لا لعيبات. غير هو بحال دابا هاد اللعيبات هادو ما يصلحوش للمغرب، لان دابا تخيل معايا دابا هادي حاطين لكم، هادي حاطين لكم في الدرب. والله يا خويا عندي شي ولاد الدرب الا ما داو باعوا نحاس، واخا ماشي نحاس، غادي يديو واحد مول النحاس وغادي يسوديو. وزاي ها انت عاوتاني، ها انت راه piscine هذا الشيء، راه piscine هذا، راه piscine هذا، فهمتيني. هنا في وقت الشتا تجي تعوم هنايا. تيق بيا هذا غرق من البيسينات اللي عندنا في المغرب. سي l'Océanic وتشوف هذا. ها انت عاوتاني، ها انت كتخلي هنايا ال terrain، كتجي تماك شلالات، شي شلالات. راهي الدراري اللي كيمشيو يتقداو في المجدبه، راهي المجدبه تماك. وهنايا الا عندك شي بجاغط، فهمتيني، كتجيبهم لهنايا. واخا انا راه تكرفست من الصباح كنعفط على الماء، فهمتيني، هادشي كامل في سبيل المحتوى. انا الحناش تماك، حناش هادوك. لا لا، هانتوما الالوان، فهمتيني، حنا straight، حنا فهمتيني كنموتوا على البنات، ومع ذلك هنايا فهمتيني اللوان زوينين، كاينش المشكل. ها انت البنفسجي، البني، ها انت والله يا خويا حتى اللوان زوينين قسما بالله، والله ما كاين غرام ديال المشكل. نجيو هنا نتلونوا مع مو. ها انت عاوتاني هاد اللقطة غادا تهربوا ليا، هذا عود هذا، بصح ماشي واحد لا طاح ما يطيحوش لي سنانو. ما عندنا في الدرب الا مشيتي تلعبش على 5 دراهم ولا شي حاجه، رجل مشات، عين مشات. ها انت، ها اللي قلت لكم، هاد ال plan المجدبه، هادي سميتها المجدبه، هادي حدا les cascades واللعيبات. ها واش كتدخل دابا لي مسورتين. ها نتوما اجي نشوفو. ها انت راه كيخدم من اثنين للحد، علاش دابا ما خدامش؟ الله اعلم. المهم من 17 ل 20، المهم شي لعيبة بحال هكا. انت عندكم مولاي يعقوب حداكم. علاش قلت لك ان بسبب المغرب نقدروا نجيو هنا؟ حيتاش المغرب مؤخرا كاين واحد القرار جديد، 13 دولة منها المغرب اللي ولا بامكانك تاخذ فيزا الكترونية، فيزا كتاخذها غير من ال website كتقدر تسافر بها. الثمن ديال هاد الفيزا 7 دولار كندي اللي هي ما كتوصلش حتى ل 50 درهم. ولكن هذيك ولكن هي اهم حاجة اللي ما كيقولوش لكم في تيك توك وما كيقولوش لكم الناس الاخرين. باش تاخذ هاد الفيزا الالكترونية خاص تكون كانت عندك الفيزا ديال كندا ولا ديال الميريكان قبل ب10 سنين. الا ما كانش عندك ما يمكنش لك تاخذ فيزا الكترونية. هنا غادي نهضر على القصة ديالي. انا في 2017 2018 دفعت الفيزا visiteur touriste، سياحه. الا مشيت دفعت الفيزا خدمة ولا immigration ولا شي حاجة ما كنتش غادي نحلم بها. تقول لي علاش؟ حتى دابا كتسمعوا في الفيديوهات في تيك توك وداكشي، اليد العاملة بغينا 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 بغينا. واخا كندا بغات، ما بغاتكش انت وما بغاتكش انتي اللي قريتي في l'OFPPT ولا قريتي في la fac ولا ديبلومك عيان، لان في المغرب واخا يكون ديبلومك ماستر صعيب هنا، حيت راه ماستر تماك راه ما كاملاش حتى licence هنايا، تكونوا فاهمين. يعني انا الخطة اللي كنت داير في بالي اللي كيديروا كلشي، visiteur وبريده صافي. كانت هذه هي الخطه، هو انني غادي ناخذ الفيزا touristique وغنجي لهنايا. انا باش غادي نبدا نقلب على راسي. Normalement هذه اسهل طريقه ممكنه. خليني من تمشي عند شي واحد يقول لك انا غندبر لك في contrat travail، لوك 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 لوك. انا راه كنعرف بزاف الدراري جاو وما خلصوا حتى ريال، وكنعرف بزاف خلصوا بزاف وما داروا والو. كتبقى شوية الحظوظ وشوية الدماغ، كيخدم دماغو كيوصل. OK، خديت الفيزا touristique، كلشي بخير، كلشي مزيان. اشنو جا؟ جاش كورونا. مادام كيربي الفوق واخا يطرا اللي طرا، واخا تلاقى السما مع الارض، مادام ربي كاين الفوق كل واحد المكتاب ديالو، كل واحد شنو تابع. يعني عمر الواحد يدخل في هذيك ال négativité. فهمتيني؟ حنا رجال وتا مع الدريات بطبيعة الحال كنطيحو كنوضو، فهمتيني؟ المهم دازو سنين، في 2017 وقيلا هادشي وقع ولا ما عرفت شنو، جات هاد الفرصه. دفعت عادي، دفعت عادي، دخلت le site web، غنخليه لكم لتحت، gouvernementducanada.ca. دفعت ليه، خديتها في البلاصه، في البلاصه، même pas دقيقه، دقيقة فاش دفعت، دقيقة غير دفعت خديت. المهم هذا كما قلت لكم في الدرب عندي، درتي على اليسار، درتي على اليمين، في اي بلاصة درتي كتلقى terrain، كتلقى بلاصة تفوج فيها. هذه واحد الحاجة ديرها في بالك، هنا في كندا les travaux، les travaux، les travaux ديما كيصلحوا. ماشي بحالنا حنا les travaux كيبقاو 5 سنين ما كيكملوهمش. لا، انا كيكملوهم وكيعاودوا، كيكملوهم وكيعاودوا، ما كيساليوش. المهم هذا لما خفت نكذب كيبان لكم خلا راه terrain ديال البيسبول. حنا ما عندناش هاد الشيء مع الكره. حنايا الناس هادو محلولين ومنفتحين على بزاف ديال الحوايج. هنا فين جينا دابا كما كاتبين اللور un grand rassemblement، راس الدرب. هذا الشيء انت مواطن المغربي، ها المواطن المغربي شوف راس الدرب. انت شا المواطن المغربي راس الدرب، باش تكون عندك فكرة على راس الدرب في كندا كيف داير. وعاوتاني ما تنساش هادي مونريال، هادي مدينه. هانتوما حنا غادي نلعبوا البيسبول، واخا هادي اليمنية انا خاشة في اليسريه. المهم نحاول. المهم هنا كندوي مع هاد الناس كيسولوني منين جاي. بنادم زعما عقلية زوينة منفتح لثقافات اخرين. صافي سلمت عليهم ومشيت. كما الموضوع ديالنا، صافي قديت الامور ديالي، قديت كل شيء. انا ديك الساعة فين كنت؟ كنت في تركيا. انا في تركيا كنت عايش 3 سنين تماك تقريبا، كنت خدام تماك. Vidéographe و photographe ديال الكره بالضبط. كنت كنصور الماتشات، كنت كنصور، فهمتيني؟ كنا كنديروا معسكرات، لا لعيبات les hors sujet. خدينا الفيزا، قطعنا البيا، قطعتها من Air Canada، تقامت عليا رخيصة شويه، حيت الا مشيتي لشي agence تقطع لك غادي تضربوا لك تدور. اللهم نصيحتي لكم الاخوان، اللي باغي يقضي بحال هادشي يقضي اعمالو كاملين بوحدو، ما يدخلش third party. كما كنقولوا third party، ملي كتدخل كتجي معاها ال quatre parties وال cinq parties وال six parties كنرجعوا اللوبي. مشيت تماك، جبت لهم كاع الامور ديالي، كلشي هو كلشي ناضي. قالوا لي لا، فين هي الفيزا؟ نقول الفيزا الكترونيه، راه كود كتدخلو كطلع لك بلي راه كاينه visa confirmée approuvée، كدوز. لا، هما فهمتيني زايدين فهامه، كيفهموا اكثر من العالم كامل، حيت انا ال mail اللي صيفطوا لي فيه الفيزا الالكترونية كاتبين بلي راها ماشي وثيقة وبلي راها فيزا الكترونية كتعطي غير ال passeport وما تعطيش حتى ديك النمره، كتعطيها ال passeport هما كيقلبوه. هذا ما كان. طيارة غادا تطلع مع 8 قل قسمين، انا 7:30 باقي ما طلعتش. الدراري اللي كيمولفين يمشيو في الطيارة وداكشي عارفين ان ال boarding كيسالي في واحد الوقيته، باش يلاه فهمتيني الطيارة كتبدا تبريبارا باش كتطلع. بقيت معاهم مني منك مني منك مني منك، نوضناها ديال بصح. الحمد لله، الحمد لله. علاش كنقول لكم الواحد غير اهم حاجة هي رضات الوالدين والصبر. الحمد لله دزت باش غادي يدوزوني. هذه هي اللقطه اللي فيما كنتفكرها كيهرب ليا الفرخ. غادي يجيبوا لي كروسه ديال ذوي الاحتياجات الخاصة وغيقول لي برك على اساس زعما انت من ذوي الاحتياجات الخاصة باش ما تدوش في الديوانه، لان الديوانه كتعطل بزاف. ايوا غاديين بيا بحال ما هكا كيزعلوا فيا. المهم ما علينا، بين قوسين قصة طريفه وقعت لنا في المطار. صافي مشينا تماك، مشيت شديت الطيارة لمدة شحال تقريبا شي 22 ساعة بحال ما هكاك. ما فهمتيني صعيب، صعيبة ولكن عادي، فهمتيني؟ راه اللهم 22 ساعة في السماء ولا 5 دقائق في بلادنا الزينه. صافي وصلنا، وصلت بحال ما هكاك. كتنزل، اول حاجة ركز معايا دابا مزيان، هذا موضوع مهم، هذا موضوع مهم بزاف لكاع الدراري اللي ناويين يجيو هنا. اول واهم حاجة غادي نقولها لكم قبل ما تفكروا في هادشي كامل، خاصك لغه، خاصك ال français ولا l'anglais. الا ما كانش عندك شي كبيرة ما غاديش تدوز. وملي كتوصل تماك كتجبد ال passeport ديالك، كتلقى بحال ما هكاك واحد les machines، فهمتيني؟ ماكينات كتحط فيها ال passeport ديالك، كطبعو بحال دايرة بحال الفوتوكوبي، بحال كيما كطبع الفوتوكوبي بحال ما هكاك. كتبدا تسولك، كتقول لك اختار لغة français ولا l'anglais، كتختار لغة وكتبدا تعمر. كيسولوك سميتك، كنيتك، شحال ديال الوقت غادي تبقى هنايا، سبب الزيارة ديالك. ركز مزيان، هاد المعلومات خاصك تدخلهم بالطريقة اللي دخلتيهم في الفيزا. الا كنتي داير مثلا فيزا سياحة وكتبتي بلي راك خدام باغي تخدم هنا، بلا ما تحاول. صافي، من بعد ملي كتعمر هاد اللعيبات كاملين كيعطيوك واحد الورقه. من بعد كدوز لواحد البلاصة اللي كنسميوها le bureau d'immigration. Normalement كاينين جوج. كتمشي بحال باغي تدخل، كتلاقى مع البوليسي ولا البوليسيه، كتهضر معاك. الا بنتي ليها كتعكل ولا ما تاقنش القصة ديالك، ما حافظش مزيان، كدوزك ال bureau d'immigration. انا يعني بكل صراحه، فهمتيني، دهشراتني، دخلاتني واحد الدخلة ماشي تليه، يعني فهمتيني تعكلت شوية في الهضره. قالت لي دوز ال bureau d'immigration. صافي دزت تماك والحمد لله. عاوتاني الحمد لله، الحمد لله. عرفتي فاش كتبغي دوز الامتحان الباك ولا شي حاجة وكيبان لك الاستاذ على البديه، كتبدا تقول ناري واش ظريف، واش هادي، واش هادي، واش بحال ما هكاك. طحت في جوج، واحد كيبان مخنزر وحده ضاحكه. هذاك المخنزر كيعيط ليا وانا داير في ودني les écouteurs، داير راسي ما كنسمعش، كنتسنى ختنا تخوا. صافي ختنا خواش، مشيت direct عندها. السلام السلام. انا عاود نقولها لكم، اللغه، اللغه، اللغة ضروريه، يا اما ال français يا اما l'anglais. المهم صافي كتهضر معاك، اش جاي دير هنا، اش جاي دير هنا، اش جاي دير هنا. انا ما غاديش نعاود لكم علاش سولاتني وشنو وقع، حيت كل واحد كيتبدل ليه داكشي. انا اللي غادي نقول لكم هو ركز على ثلاثة الحوايج حتى اربعة الحوايج، حطهم في بالك، فهمتيني؟ لصقهم فيك. اول حاجه، مثلا انت جاي visiteur، انا جاي سياحه، انا touriste. واخا تقول لك اللي قالت لك لا لا، تقول لك واش باغي تبقى هنا، واش عندك شي حاجه، واش هادي، انا كنقول لك وجد سميات شي بلايص كاينين هنا في مونريال ولا اي بلاصة باغي تجي لها، حفظهم. حفظ، شوف، كت préparer بحال كت préparer ال bac، حفظهم ولا كتبهم في التليفون. انا راه كتبتهم في التليفون لان راه ما حفظتش حتى الباك، بقى لي غنحفظ لهادشي. ما تعطيش فرصة فين يبقى يسولك. ضهشر ليا بنادم، ضهشرو، فهمتيني؟ بقى ت piquer عليه، طز طز، فش، ها باع، طز. المهم حاول انك انت اللي تهضر بزاف، حاول ما يهضرش هو بزاف باش، فهمتيني، كاع المعلومات اللي هو باغي خاصك انت تجبدهم ليه. ما تخليش هو يسولك باش ما يقنفركش، باش انت ما تضعقش وما تزلقش. المهم اهم حاجة فين انت جاي، عند شي صاحبك ولا شي حاجه، قلب على شي عنوان باش توريه ليه. غيقول لك شحال جايب معاك ديال الفلوس، غادي تقول ليه شحال جايب معاك ديال الفلوس. غادي تقول ليه اهم حاجة ان في المغرب ولا البلاد اللي انت جاي منها انك خدام. غيسولك واخا انت خدام، علاش جاي هنا مثلا 5 شهور ولا 6 شهور؟ انا هاد الشيء اللي قلت انا، وشوف انت اش باغي تقول وشوف الطريقة ديالك، شوف انت كيفاش تصنع الكذبة ديالك. انا قلت لهم انا خدام في واحد الشركة ومع تبارك الله ديك الشركة زوينه. انا كنعاود لهم القصص على الشركات اللي عندنا في المغرب. قلت لهم ديك الشركة زوينة بزاف وهما اللي دبروا عليا باش نجي هنا ندير السياحه. وشوف لي الكذبة كي دايرة وشوف كيفاش تيقوني. ما علينا، قال لي عند من جاي؟ قلت لهم جاي عند واحد الاستاذ. وشوفوا شوفوا الكذوب، انا كنتلقى عليهم وهما راه كيتيقوا. غير حاول ما تبينش الكذبه. عند من جاي؟ قلت لهم جاي عند واحد الاستاذ كان كيقاريني. وشوف الكذبه، انا في عمري ما كاملاش حتى 30 عام وقلت لهم هذا الاستاذ هذا قراني وساكن انا 20 عام. المهم ما دات ما جابت، صافي دزنا الحمد لله. طرف انا بعدا باش زدت، فهمتيني، فرعتها هي. قلت لها عافاك، شوفوا نتوما ديما الاداب ب l'anglais ولا français، s'il vous plaît، s'il vous plaît، s'il vous plaît، شوية الاداب، لان حنا هايش مايش، حنا فهمتيني sauvage. هذيك العقلية ديالنا ما غاداش تصدق هنا، فهمتيني؟ بنادم الا كان sauvage يولي كي éliminer sauvage واحد 5 دقائق، فهمتيني؟ هاي زوين زوين يزيان بالمدخل. صافي باش زدت تفرع، باش زدت، فهمتيني، ضربت المسمار. قلت لها s'il vous plaît، واخا تعطيني كيفاش نخدم ال connexion، لان باغي نتصل بالدري صديقي اللي غادي يجي يديني، غير باش ما يبقاش خايف عليا. صافي غير هي دخلت لي الكود، عرفت راسي داخل. صافي الحمد لله، بحال ما هكاك دخلنا وهذا ما كاين. نمشي دابا نشوف ليا شي قهوة فين ن charger تليفوني وندير المونتاج لهذا الفيديو. وما تنساوش اي حاجة باغيين تعرفوها خليوها ليا في message ونتقاشوا في الفيديو الجاي. Thank you.